Okay، السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. Okay، تمام، زين، بس شوف وياي هالفيديو. اي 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 اي، يا لولو يا لولو في نونو. نونو؟ wait a minute، هي تعتبر انه هي نونو فتقول في نونو؟ what؟ عموما ما اريد اتسرع، خلينا نكمل. وي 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 وي، دودي لحق لي لي، قاعدة على حضن العروس بدها تساوي بي بي. شنو؟ وانا عبالي انه متأكد كلش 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 سووا هالفيديو عن قصد على مود يشترون بزيادة، يعني جزء من الأغنية على التيك توك بس جايب 38 مليون مشاهد لهاي اللحظة بس. هسه الشيء المحلو بالموضوع، هالأغنية موجهة للأطفال، تحديدا الزعاطيط اللي بعدهم أصلا ما يدرون شنو دا يصير، يتعلمون بسرعة كلش كبيرة. يعني أنا الأغنية صراحة يعني ما تطلع من راسي، يعني تخيل وياي كل شوية يا لولو يا لولو. بس تدرون الشخصيات لطيفة بشكل مو طبيعي. زين، دقيقة، لحظة، هسه دا انتقدهم ولا دا امدحهم؟ اي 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 اي، يا لولو يا لولو. Wow، طفلة غنت الأغنية. أني كنت أفكر إنه شخص كبير ويقلد صوت الأطفال وغنى هاي الأغنية. أنا لازم أخطف هاي الطفلة، أقصد أجيب أطفال. يعني كانت فد لطيفة، كلش كلش لطيفة، وبنفس الوقت مزعجة بشكل مو طبيعي. وهنا وصلنا لفقرة حج مليون، اشترك بالقناة واربح ماكو. Yes.